السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ولقاكم بصحة جيده. اليوم مشيت عند اواني بوشعيب اللي داير solde 10 دراهم البياسه. المهم كاينين، لقيت شي حاجة اللي باقين من الحويجات ديال 10 دراهم، وكاينين شي حويجات 20 درهم 30 درهم. بحال خديت هادو اللعيبات هادو شحال زوينين كيحمقوا البنات. شوفوا معايا شحال ديكور كيجيو زوينين هادو. تقدروا تحطوا فيهم زيتون، تقدروا تحطوا فيهم يعني المهم صراحة زوينين ما نكذبش عليكم، تقدروا تحطوهم غير ديكور هكا راه مزيانين. المهم خديت هكا هادو في البيض، جوج في البيض، وخديت هادو في الخضر. هذا راه هاد اللون هذا خضر، يعني جوج ب10 دراهم، وهادوك حتى هما البيضين جوج ب10 دراهم، donc 20 درهم. خديت البنات حتى هادو، هاد الطبيصلات هادو كيجيو فنين، هادو راه جاج. بالنسبة للثمن 10 دراهم الواحد، يعني رائعين ما نكذبش عليكم، ما شاء الله تبارك الرحمن، زوينين بزاف. تقدروا تحطوا فيهم الحلوه، تقدروا تحطوا فيهم هكا السفه، تقدروا تحطوا فيهم شي لعيبات زوينين، حتى المرقه علاش لا. المهم خديت البنات، خديت ثلاثة تقريبا. شوفوا، سمحوا لي البنات على الصداع. المهم تقريبا خديت هاد البنات، خديت ثلاثة منهم، donc 30 درهم بثلاثه. وخديت حتى واحد البلاطو، هذا راه plateau déjà مربع هذا، وبالنسبة للون doré غزال حتى هو كيجي زوين. هكا تحطي فيه هكا شي لعيبات، تحطي فيه بحال هاد اللعيبات هادو اللي فيه les formes ديال الزيتون، العسل، confiture، تحطوا زيت البلديه. يعني هكا ملي كيجيو الناس كيجيو منظر رائع. كما شفتوا ملي قلبت الكاميرا راه كيجيو ما شاء الله زوينين بزاف. تقدروا تاخذوهم بربعه بيضين، تقدروا تاخذوهم بربعه خضرين. انا ملي بغيت نمشي نبدل هاد الخضرين وناخذهم كاملين يعني بربعه بيضين لقيتهم طاروا. صراحة الناس ما شاء الله كياخذوهم بزاف. وخديت هاد البلاطوات هادو، بالنسبة للثمن ديال هاد البلاطوات 3 ب 20 درهم، donc ثمن مناسب زوينين حتى هما. تقدروا تحطوا فيهم، تستفوا فيهم هكا مثلا الحلوه، تقدروا تحطوا فيهم كيك، تقدروا تحطوا فيهم يعني المهم شوفوا اي حاجة في الماعن راه كتنفع كيما كانت راه كتنفع. تقدروا تحطوها غير هكا فيها قرعه ديال الماء والكاس ديالها راه حتى هو زوينه، يعني ينفع هاد البلاطوات هادو. المهم البنات كما شفتوا راه ثلاثة خديتهم بزواقات مختلفه، وثلاثة حتى هما الثانيين خديتهم حتى هما بزواقات مختلفه، donc 20 درهم في 20 درهم، يعني صراحة ثمن مناسب. وهاد المحل البنات راه كاين في البرنوسي، راه معروف سميتو بوشعيب. المهم سولوا على بوشعيب راه دغيا يعرف يوروه ليكم، وراه معروف عنده ماعن زوينين، عنده يعني صراحة زوينين، صراحة معنات زوينين عنده. كاين في الحي المحمدي، كاين حتى في المدينه. يلا الله يعاونكم، شكرا لكم على المتابعه، الى اللقاء.